السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موديل ماناجمنت دو لا فورس دوفون، التتمة ديال سيغي ديال ليكزامان فان موديل اللي ممكن تلقاو في لي كونترول او لا في لي ريجيونال. دونك نخدم معكم واحد اوتر فان دو موديل نيميرو 3. هاد الفان دو موديل كيتحط بزاف كذلك في لي ريجيون ديال كازا، الرباط، اكادير اي الناظور، وجدة. دوك عندنا هنايا هاد لا بارتي براتيك كانت طويله شويه كما كتشوفوا معايا هنايا. دونك هنا هذه هي لا بارتي براتيك كامله اللي تحطات في هاد الاكزامان فان موديل. هنايا واخا كتشوفوا هاد لي دوني بزاف، دوك هما حاولوا انهم يقسموا لنا مثلا الكيستيون 1 فكنحتاج غير هاد لي دوني، كيستيون 2 غادي نحتاج غير هاد لي دوني اللي عندنا. دونك ماشي مشكل، غادي نحاولوا نخدموا كيستيون بار كيستيون باش ما نطولوش علينا. عندنا ليكيب كوميرسيال دو لونتربريز ريهاني اوتمان، هذا واحد ستاجير كيهضر معايا باغ واتساب. صيفط لي هاد ليكزيرسيس وقلت له انك باش تحاول تخدمو. دونك داكشي باش كتبت السميه ديالو هنايا. عندنا ديفلوبمون دو لوجيسيال. Donc, le siège social est assise à Casablanca et constitué de 9 commerciaux. L'activité de l'entreprise Logis Info couvre 3 régions, centre, nord et sud. Il y a 3 commerciaux par région. Maintenant, les 3000 clients se répartissent en 3 catégories. Les professionnels libéraux, 20% qui mettent 20% à visiter une fois par mois sauf en août. Durée de la visite 1 heure hors trajet. Les associations هنا قال لك كاتيجوري ديال لي بروفيسيونيل ليبيرو كيمثلوا 20% من لي كليون، قال لك كيديروا اون فيزيت باغ موا من غير شهر غشت، والوقت ديال شاك فيزيت هو ساعه. لي اسوسياسيون كيمثلوا 30%، فيزيتي اون فوا باغ موا سوف اون اوت، ديغي دو لا فيزيت 30 مينوت. Les commerçants 50% à visiter 2 fois par an. Donc أنا كنحاول أني باش نسطر على une fois par mois sauf on out la durée de la visite، حيت هاد لي دوني ما خصنيش أني نساهم، داكشي باش خصني ضروري نسطر عليهم. هي 30% visiter une fois par mois sauf on out، durée de la visite 30 minutes. Les commerçants 50%. غنلقاو هنايا 2 fois par an. شتي هنا تبدل عاوتاني لي دوني ماشي بحال هنايا. هنايا une fois par mois une fois par mois sauf en août، وهذه كذلك، ولكن هنا كتبوا لنا غير 2 fois par an. لا دوغي دو لا فيزيت هي 15 مينوت. قال لك شاك اني لوطو ديفاسيون. شكون هو لوطو ديفاسيون؟ هو لوطو اللي كنخسرو، بحال قلنا واحد النسبه ديال الخساره، سيساسيون داكتيفيتي دي بار على كونكيرون. يعني مثلا ملي كيبدا واحد لا كونكيرونس لي كليون ديالنا كينقصوا عليه حيت هو نورمالمون كيقول لك كينقص في الثمن. دونك عندنا شاك اني لوطو ديفاسيون سيساسيون داكتيفيتي دي بار على كونكيرون دي كليون ريبريزونت 5%، يعني كيمشيو لنا واحد 5% من لي كليون. قالك باغ ايور les objectifs sont d'accroître le portefeuille de 2% par an. يعني من جهة أخرى قال لك l'objectif بغاو يزيدوا في البورتفوي ديال لي كليون شحال 2% par an. قال لك l'entreprise dispose par ailleurs d'un fichier de 15000 prospects à contact. يعني بعدا عندها واحد فيشي فيه واحد لا ليست ديال 15000 بروسبيكت عنده، يعني في أي لحظة يتواصلوا معاه. Donc, question 1. Combien de nouveaux clients les commerciaux doivent-ils conquérir chaque année? Reprendre et compléter le tableau ci-après. Donc, حتى نتوما غترسموا الطابلو، غتحاولوا انكم تخدموا قبل ما ندوز الكوريجي.
دونك هذا هو الطابلو. غتحاولوا تقيدوه عندكم او وقفوا لو فيديو ونقلوه عندكم. دابا ندوزو للكوريجي ديال هاد لا كيسيون. عندنا لي كاتيجوري هما حطوهم لنا، وعندنا الطوطو ديالهم. قالك نومبر اكتيل دو كليون اون بورتفوي. دونك شنو هو النومبر دو كليون اكتيل اللي ديجا عندهم شحال هما عندهم. هنا مثلا انا راه نمشي ديريكت انا نكتب 3000 صافي. هذا هو التوتال ديال لي كليون. دابا بغينا نعرفوا ديال شاك كاتيجوري شحال من كليون عندهم شحال، وغادي ندير 3000 بلاتي نشرحوا بعدا هاد لابارتي. قالك لا كاتيجوري ديال لي بروفيسيونيل لي بيرو كيمثلوا 20%. دونك 3000 مضروبه في 20% كتعطينا 600 كليون. كتعطينا 600 كليون. لي اسوسياسيون غادي ندير 30% مضروبه في 3000. لي كوميرسون غادي ندير 50% مضروبه في 3000. دونك التوتال غادي يخرج لي 3000. قالك لوبجيكتيف دوغمونطاسيون دو بورتفوي. دونك شنو هو؟ قالك شحال غادي يزيدوا لوبجيكتيف ديالهم ديال لي كليون. دونك شنو غادي نديرو؟ قال لك لي زوبجيكتيف سون داكرواتر لو بورتفوي دو 2%. دونك غادي ندير 600 كليون نضربها في 2% كتعطيني شحال؟ كتعطيني 12 كليون اللي خاصهم يزيدوا. قالك دابا هنايا النومبر دو كليون كي سورون بيردي. شحال خسروا ديال لي كليون شحال؟ غادي ندير 600 ماشي غادي ندير 612 غادي ندير 600 غادي نضربها في شحال؟ في 5%. كتعطيني شحال؟ عفوا 600 مضروبة في 5% كتعطيني 600 في 5 تعطيني 30 كليون. دونك لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نزيد 12 واللي خسرنا هو 30 واحد. دونك نومبر دو كليون اتروفي يعني شحال خصنا نورمالمون نلقاو من كليون شحال هو 12 لوبجيكتيف ديالنا زائد داكشي اللي خسرنا 30 هي شحال؟ هي 42 كليون اللي خصنا نلقاو. دونك كتشوفوا معايا الطابلو ها هو هذا الكوريجي ديالو. نومبر دو كليون اون بورتفوي انا 600 انا خرجتنا 900 انا 1500 فاش جمعناهم عطاتنا 3000. عندنا لوبجيكتيف هنا 12 900 في 2% عطاتني 18 1500 في 2% عطاتني 30. التوتال ديال لوبجيكتيف دوغمونطاسيون هو 60 كليون. نومبر دو كليون كي سورون بيردو شحال؟ 30 كليون بالنسبه لي بروفيسيونيل. اسوسياسيون 45 لي كوميرسون 75. التوتال 150 كليون اللي خسرنا. نومبر دو كليون تروفي 42 بالنسبه للاسوسياسيون 63 لي كوميرسون 105. التوتال هو 210. دونك غير من هنايا غادي دير 60 زائد 150 تعطيك 210 ولا 42 زائد 63 زائد 105 تعطيك 210. دونك في التوتال غادي خصنا 210 كليون اللي خصنا نقلبوا عليهم. كنجيو لا كيسيون 2. شنو كيقول لا كيسيون 2؟ sachant que pour concrétiser une négociation il faut contacter 20 prospects. Combien de prospects les commerciaux devront-ils contacter pour atteindre les objectifs؟ يعني باش يحققوا هاد لوبجيكتيف هذا شحال من بروسبيكت خصهم يديروا؟ هما كل كليون كيربحوا خصهم على الاقل يديروا 20 ديال لي بروسبيكت. دونك انا عندي ان كليون كندير عليه 20 بروسبيكت. دونك 210 شحال غادي نخسر عليها؟ شحال غتكون عندها من بروسبيكسيون؟ دونك غادي ندير ديريكت 210 مضروبه في 20 كتعطيني 4200 بروسبيكت. لا كيسيون 3. دابا هاد لي بروسبيكسيون بغينا نعرفو شحال من فيزيت غادي يديرو. قالك سيغ سي كونتاكت سول 1/4. دونك 1/4 من هاد لي كونتاكت دونورون ليو ا اون فيزيت دين اور يعني كيديروا فيزيت كل ساعه. لا هنايا فيزيت الوقت ديالهم هو 1 اور. دونك combien de visites prospect faudra-t-il faire؟ دونك عندي انا 4200 بروسبيكت
وعندك 1/4 من هاد لي بروسبكسيون كيديروا لنا اون فيزيت. دونك هي شحال من فيزيت؟ هي 4200 مضروبه في 1 مقسومه على 4 كتعطيني 1050 فيزيت. La question 4. Calculer le temps nécessaire pour visiter le clientèle et les prospects. Reprendre le tableau ci-dessus. قال لك عطاونا الطابلو كما كتشوفوا. غادي نرجعوا للطابلو هنايا. هذا هو الطابلو اللي كتشوفوا معايا اللي عطاونا لي كاتيجوري: نومبر دي كليون، فريكونس دو فيزيت، نومبر دو فيزيت، لا دوغي دو لا فيزيت او تراجي، طون نيسيسير بار كاتيجوري. نومبر ديال لي كليون ديال لي بروفيسيونيل لي بيرو هو 600. فريكونس فيزيت ديالهم هو شحال؟ كنرجعوا لي دوني اللي عندنا. قال لك ا فيزيتي اون فوا باغ موا سوف اون اوت، يعني كيديروا اون فيزيت كل شهر بلا شهر غش. يعني شحال من فيزيت؟ غادي نديرو هنايا 11 مثلا. عندنا 600 وهنا 900 هنا 1500. لي بروسبكت راه ديجا حسبناهم هو 4200. فريكونس فيزيت ديال لي بروفيسيونيل هو 11. لي اسوسياسيون قلنا راه بحال لي بروفيسيونيل. قالك ا فيزيتي اون فوا باغ موا سوف اون اوت شحال؟ 11. لي كوميرسون قالك كيديروا 2 فوا باغ اون، يعني 2 فيزيت. دونك كنقيدو هنا 2. لي بروسبكت شحال؟ 1/4. دونك نومبر د فيزيت شنو كندير 600 مضروبه في 11 كتعطيني 6600. هنايا كتعطيني 9900. هنا كتعطيني 3000 وهنا كتعطيني 1050. عندنا دابا لا دوغي دو لا فيزيت اور تراجي شحال بالنسبه لي بروفيسيونيل؟ شحال؟ قالك عندهم ساعه، يعني كل فيزيت كيديروا فيها ساعه. دونك كنقيد ساعه. لي اسوسياسيون شحال؟ عندنا لي اسوسياسيون 30 مينوت. دونك كنحولها للساعه كندير 30 مقسومه على 60 كتعطيني 0.5. لي كوميرسون شحال؟ قالك 15 مينوت. الا درت 15 قسمت على 60 كتعطيني 0.25. دونك غادي نجيو للطابلو. بالنسبه لي بروسبكت قالك كيديروا كل فيزيت كيديروا فيها ساعه. دونك كما كتشوفوا معايا الطابلو ها هو هذا. عندنا ساعه 30 مينوت كتعطيني 0.5، 15 مينوت كتعطيني 0.25 ساعه. لي بروسبكت 1 اور. دونك لو طون نيسيسير باغ كاتيجوري كنشدو النومبر د فيزيت كنضربوه في لا دوغي دو لا فيزيت. 6600 مضروبه في 1 كتعطيني 6600 ساعه. لي اسوسياسيون 9900 مضروبه في 0.5 4950 ساعه. 3000 فيزيت مضروبه في 0.25 كتعطينا 750 ساعه. دونك هنايا شنو ممكن نقولوا؟ خصنا نقولوا بلي 6600 ساعه كتخرج لنا 6600 فيزيت، و 4950 ساعه كتعطينا 9900 فيزيت. 750 ساعه كتخرج لنا 3000 فيزيت. 1050 ساعه كتخرج لنا 1050 فيزيت. دونك 1050 مضروبه في 1 عطاتنا 1050 ساعه. دونك التوتال ديال نومبر د فيزيت هو 20550. التوتال ديال لي زور كونساكري او فيزيت هو 13350 ساعه. غندوزو دابا كيسيون 5. déterminer le nombre d'heures disponibles par vendeur. يعني نحسبو هنايا عدد السوايع اللي كيخصصهم ان فوندور لاش لي فيزيت. دونك عندنا شاك كوميرسيال ديسبوز دو 5 سيمين دو كونجي غنسطر عليها ها هي par an plus 1 semaine ها هي ديال الكونجي. باغي شاكا بينيفيس دين سيمين ها هي dans l'année et participe 5 jours ها هي. قالك لي كوميرسيون ترافاي دو لاندي او فوندردي كيخدمو 5 ايام هي هادي. قالك inclus les visites chez les clients et chez les prospects n'ont jamais lieu le lundi. دونك عندنا واحد لاندي كيخصو لي ترافاي ادمينستراتيف.
au prise de rendez-vous et aux réunions les commerciaux travaillent كيخدم 7 سوايع في النهار. Lorsqu'ils vont des visites ils ont environ 2 heures quotidiennement. Donc واحد ساعتين كيخصصها temps de trajet et attente. Donc nombre semaine كاش 52 كنقص منه لي سومين اللي ما كيخصهمش لي فيزيت خرجت لنا 45 سومين. نومبر جور شحال 45 مضروبه في 5 ناقص 1 هي 180 جور ناقص 5 جور ديال et participe durant 5 jours à la foire de Casablanca. Donc 180 ناقص 5 كتعطيني 175 جور. Donc نومبر دي زور شحال هو 175 مضروبه بين قوسين 7 سوايع ناقص ساعتين كتعطيني 875 ساعة في العام اللي كيخصصها هاد الفوندور لي فيزيت. دونك لا كيسيون 6 déterminer la taille optimale de la force de vente nombre de commerciaux et commenter le résultat. دونك كنشد الطوطا ديال لي زور اللي كيخصهم لي فيزيت ها هو ديال لونتربريز هو هذا كنقسمو على لي زور فيزيت اللي كيدير ان سول فوندور. شحال عطاتني 15 كوميرسيون. الكومونتير عندنا هنا 15 ناقص 9 هاد 9 منين جبتها؟ قالك قبل ما يديروا هاد لوبجيكتيف قبل ما يزيدوا لوبجيكتيف ديال البورتفوي كليون كان عندهم شحال غير 9 ديال لي كوميرسيون. دونك دابا ملي بغاو يحققوا داك لوبجيكتيف شنو خصهم يديروا؟ قال لك دونك عندنا 15 ناقص 9 دونك خرجت لينا 6. دونك il faut recruter 6 commerciaux pour atteindre les objectifs. دونك هذا هو اكزامان فان دو موديل اللي تحط كان شوي صراحه طويل ولكن دابا ملي انكم شفتوه لاول مره وشفتوا الكوريجي ديالو كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الطريقه ولا تحط بحالو. دونك ما تضيعوش النقاط ديالكم اي بون كوراج حتى نشوفوا في اوتر اكزامان فان موديل نيميرو 4 غادي يكون فيه كيفاش كنحسبوا لي بري.